السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي متابعين قناة رضا عبد السلام. أهلا وسهلا بيكم في كل مكان، ويا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله مع بعض هنتكلم عن الكلير وينج فالو. هنشوف مواصفات الكلير وينج فالو ايه، والالوان اللي هتظهر عندنا من تزاوج الفالو مع الكلير هتكون شكلها ايه، مواصفاتها ايه، وهل فعلا في حاجه اسمها كلير وينج فالو، وينفع ان انا استخدم الكلير وينج مع الفالو في الاخر انتج منهم رينبو ولا ما ينفعش، والطيور اللي بتظهر وتطلع عندنا هيكون شكلها ايه، وقوه درجات الالوان بتاعتها هتكون ايه. ده اللي احنا هنعرفه النهارده باذن الله. بس في البدايه يا ريت يا جماعه اللي مشتركش في القناه يشترك وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. في البدايه نبذه سريعه كده او معلومه سريعه عن الفالو والكلير، وهنبدا بالفالو. زي ما احنا عارفين ان اول ظهور لطفرة الفالو كان سنة 1931 وكان في المانيا، وبيوجد من طفرة الفالو 4 انواع، هو الفالو الالماني والفالو الياباني والفالو الاسكتلندي والفالو الانجليزي. وقلنا انها بتمتاز كل نوع، او الفرق بين كل نوع والتاني بيرجع ليه حدقة اللي موجودة في عين الطائر. الفالو الاسكتلندي بيكون مفيش حدقة في العين، الفالو الانجليزي بتكون الحدقة اللي في العين باللون الوردي، اما الفالو الياباني والفالو الالماني بيكون فيه حدقة بيضة في عين الطائر. وبتمتاز الطفرة دي ان الذكور بيكون لون الكير وردي ولون ارجل الطائر باللون الوردي، اما الاناث فبيكون لون الكير بني عند بلوغ سن التزاوج ومرحلة النضوج الجنسي. وطفرة الفالو هي من الطفرات المتنحية، بمعنى ان لازم يكون في عندي جينين عشان تظهر عندي في الانتاج، جين من الاب وجين من الام عشان تظهر عندي في الانتاج، يا اما عن طريق جين صريح يعني فالو مع فالو، او فالو مع سبليت فالو، او سبليت فالو مع سبليت فالو. دي طريقة انتاجه. طفرة الفالو من الطفرات اللي بيكون عامل التخفيف فيها قوي جدا، وبيكون في درجة جسم لون الطائر، يعني درجة لون الجسم الطائر الأساسية بتتأثر كتير قوي بالطفرة دي وبتأثر عليه، وبنشوف ألوان الفالو بتكون فاتحة وألوانه بتكون باهتة كتير، فصعب قوي إن أنت تجمع بينه وبين الكلير. وهنشوف النهارده الطيور اللي معانا اللي أنتوا شايفينها قدام منكم دي يا جماعة إزاي إحنا دمجنا بينها وبين الكلير. نيجي بقى للكلير ومواصفات الكلير. زي ما احنا كلنا عارفين ان الكلير اول ظهور ليه كان سنة 1930 وكان في بريطانيا، وهو من الطفرات المتنحية. وبرضو لازم يكون في عندي جينين عشان يظهر عندي في الانتاج، جين من الاب وجين من الام، يعني كلير في كلير او كلير في سبليت كلير او سبليت كلير في سبليت كلير. وطفرة الكلير وينج بتمتاز الطفرة دي ان بيكون عامل التخفيف في علامات جناح الطائر، وبيكون عامل التخفيف في جسم الطائر بحوالي 10% او اقل من كده، وزي ما قلنا بتكون متركزة او عامل التخفيف متركز بنسبة كبيرة جدا في جناحات الطائر، انه بيمسح علامات الجناح وبيحافظ على درجة اللون الأساسية للطائر بتكون قوية ودرجة اللون بتكون زاهية. عشان كده تم اختيار الكلير وينج كركن أساسي أو ضلع أساسي في تركيبة الريمبو. طب هل ينفع ان انا اركب الكلير مع الفالو؟ يا ترى الطيور اللي هتظهر عندي هيكون شكلها ايه؟ زي ما احنا شايفين يا جماعه في الطيور اللي قدام مننا دي كده، زي ما انتم شايفين الطيور دي كلها كلير وينج فالو. شايفين مستوى اللون ودرجه اللون يا جماعه، وهطلع لكم الطيور دي طائر طائر هتشوفوها وتشوفوا درجه. انا جبت لكم درجات البادجي او درجات ريمبو. عندكم البلو سكاي في الطائر الاول اللي انتم شايفينه ده بلو سكاي، ده موف، في موف جوه وفي كوبالت وكوبالت فايلوت زي ما احنا شايفين قدامنا كده في الطيور دي. شايفين قوه درجه اللون يا جماعه اهي. وقلت لكم هطلع لكم الطيور دي باذن الله وهنشوفوا درجات اللون من قريب. شايفين الطائر اللي واقف هناك درجه اللون بين جناحاته في الرمل شكلها ايه، وادي الطيور التانيين اللي قدامنا اهم. هنطلع بقى الطيور دي طائر طائر ونشوف درجه اللون من قريب شكلها ايه وقوة درجة اللون. ده كلير وينج فالو. دي مجموعة من طيور يا جماعة احب اوريها لكم اهو، وباذن الله ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه هبقى اوريكم وافرجكم على الريمبو فالو باذن الله. هنبدا باول طائر بلو سكاي. تاني شايفين درجه اللون عامله ازاي. هنطلعه الفرد اللي ورا منه خالص اللي ورا ده
كوبالت فايلوت، شايفين درجة اللون واللون والعامل المظلم ظاهر فيه ازاي، وده موف، والفرد التاني ده برضو موف. تعالوا بقى نطلعه لكم من قريب ونشوفوا درجات اللون ديت. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ بالبلو سكاي، ده من اكتر الطيور اللي انا بحبها. ادي يا جماعة دي دبلتي اهي زي ما احنا شايفين، دي الدبلة بتاعتي اللي موجودة في رجل الطائر، اسمي موجود عليها. ده الطائر اللي معانا البلو سكاي كلير وينج فالو. شايفين درجة اللون يا جماعة اهو، شايفين قوة درجة اللون ودرجة اللون ازاي، وشروط الكلير كلها موجودة فيه، لون ديل الطائر ولون سلاحاته، وادي قوة درجة اللون اللي ظاهرة عندنا، وادي من الامام شايفين درجة اللون ازاي. ادي عين الطائر زي ما احنا شايفين اهي، في حدقة في العين، وادي اللون الاحمر اللي في عين الطائر ظاهر قدامكم، علامات الخدود باللون البنفسجي زي ما ظهر قدامنا اهي، وزي ما احنا شايفين لون الكير بيكون لونه وردي زي ما ظهر قدامكم، وادي لون ارجل الطائر باللون الوردي، لون العين اهي يا جماعه، وادي الحدقه بتاعه الطائر اللي بيكون لونها ابيض، ولون عين الطائر اللي بيكون باللون الاحمر. ده فالو اللي انا بستخدمه، فالو ياباني وفالو الماني مش اسكتلندي زي ما كانت الناس بتقول ان ما ينفعش عشان انتج رينبو او كلير ان انا استخدم الفالو الاسكتلندي بس. لا اهو ادي درجه اللون ظاهره قدامكم اهي، وزي ما انتم شايفين قوه درجه اللون واضحه عندنا ازاي. ده اول طائر، ده بلو سكاي. تعالوا نشوفوا درجه اللون الثانيه، ده الكوبالت فايلوت. بسم الله، تعالى مجرم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي يا جماعه اهو، بصوا قوه درجه اللون اهي، شايفين البنفسجي، شايفين درجة اللون ظاهرة عندنا ازاي واضحة ازاي. ده الطائر التاني اللي معانا، ادي اللون قدامكم، لون سلاحات الطيران ولون ديل الطائر كلير، ودرجة اللون ظاهرة قدامكم بالقوة ازاي، ولون الطائر ولون غامق ازاي. ادي الطائر من الامام، شايفين درجة اللون يا جماعة اهي في جسمه اهي، جسم الطائر اهو، ادي علامات الخدود بتاعته، وادي لون عين الطائر، وادي لون الكير بتاعت الطائر، وادي الحلقة اللي بتكون في عين الطائر باللون الابيض اهو زي ما احنا شايفين. فالو ده كلير وينج فالو زي ما ظهر قدامنا، ده كوبالت فايلوت، وادي اللون البنفسجي ظاهر عندكم ازاي وواضح ازاي اهي، شايفين يا جماعة. ده تاني فرد. تعالوا نشوفوا الفرد الثالث. بسم الله، ده موف. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي يا جماعة شايفين ادي اللون الموف متأثر طبعا بطفرة الجولدن، ومؤثرة فيه محولة اللون الموف للون زيتوني زي ما ظهر قدامكم اهو، شايفين. ادي طار من الامام، ادي علامات الخدود باللون البنفسجي زي ما ظهر قدامكم اهي، ادي عين الطائر باللون الاحمر، والحدقة اللي موجودة في عين الطائر ظاهرة قدامكم اهو، وادي لون ارجل الطائر باللون الوردي، وادي الناحية التانية اهي، وادي الدبلة بتاعتي. ادي درجة جسم الطائر من الامام لون موف اهو يا جماعة، شايفين لون جسم الطائر ورمب الطائر الاتنين مع بعض. وهجيب لكم الطائر الاخير هيكون موف بس مش هيكون جولدن زي ده، فهيبان فيه درجة اللون اقوى من الطائر اللي معانا. ده اللي مأثر فيه محوله للون الزيتوني كده، والجولدن اللي مأثر في جسم الطائر. تعالوا نشوفوا بقى الطائر الاخير. بسم الله، الموف. ادي يا جماعة زي ما احنا ظاهر اهو، موف فايلوت زي ما ظهر قدامكم. ده الطائر الثالث الرابع اللي معانا، وادي جسم الطائر من الامام اهو شايفين، وادي علامات الخدود بتاعته، وادي عين الطائر باللون الاحمر، والحدقة بتاعة الطائر الموجودة في عينيه باللون الابيض زي ما احنا شايفين. ده الطائر الرابع اللي معانا، درجة اللون ظاهرة قدامنا اهي، موف فايلوت زي ما ظهر قدامكم اهو، شايفين يا جماعة قوة درجة اللون. سلاحات الطيران باللون الفضي، وادي لون ديل الطائر باللون الفضي ممزوج بنسبة بلون جسم الطائر. كل دي مواصفات الكلير مع الفالو. ده اندماج الكلير مع الفالو، ظهر عندنا فالو كلير زي ما احنا شايفين كده في الطيور اللي معانا. واديكم شفتوا درجات الالوان اهي، وشايفين الوان الطيور يا جماعة شكلها ازاي اهو. ادي الطيور واقفه جنب بعض، شايفين قوه الالوان. بلو سكاي في النص اهو زي ما ظهر قدامنا، ده البلو سكاي. كوبالت فايلوت، وادي الموف، وادي الفرد الاخراني اللي واقف في بعيد اهو جه، ده موف. شايفين قوه اللون يا جماعه اهو، كوبالت فايلوت، بلو سكاي، موف، والفرد اللي في الارض موف. شايفين قوه اللون الموف
بين جناحاته ظاهره ازاي في رمب الطائر. كل الطيور دي فولو شايفينها من الظهر. لو حد ما شافش عينين الطائر ده هيفتكر ان هي كلير وينج عاديه بسبب قوه درجه اللون زي ما ظهر قدامكم بالشكل اللي احنا شايفينه كده بالظبط اهو يا جماعه. شايفين قوه درجه اللون ازاي اهي. كلير وينج فالو. باذن الله الايام اللي جايه ان شاء الله هعمل لكم فيديوهات عن طريقه انتاجه وعن طريقه انتاج الرينبو الفالو باذن الله. ما تصدقوش كلام حد يقول لك ان ما ينفعش استخدم الا الفالو الاسكتلندي اللي هم مسمينه السكوتش زي ما ظهر قدامنا. لا ادي اهو فالو الماني وفالو ياباني، انا بستخدمه الفالو العادي اللي موجود عندنا. وادي الطيور اللي ظاهره قدامكم مستوياتها زي ما انتم شايفين. طول ما انت فاهم في علم الوراثه ان كان في طفرات الالوان او في طفرات البادج نفسها هتقدر تنتج اللي انت عايزه. هتعرف تستغل كل الطيور اللي معاك وكل الطيور اللي موجوده في اللي انت تنتج زي ما قلت لكم الطفرات اللي انتوا عايزينها. اعرف استخدم طيورك صح، اعتمد على نفسك، لازم تطور نفسك ما توقفش، اتعلم، اسال كتير، اعرف كتير، وباذن الله هتنتج اللي انت عايزه وهتوصل لمستويات كويسه وتنتج فروخ وطيور تكون مستوياتها عاليه ومستوياتها كويسه. دي كانت نهاية الفيديو بتاعنا. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومة وتستفيدوا بيها. يا ريت يا جماعة اللي ما اشتركش في القناة يشترك وفعلوا الجرس عشان توصل لكم الفيديوهات اول باول، واعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من الناس. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.